الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين جد الحسن والحسين إمام المرسلين إمام المتقين إمام الأنبياء صاحب القرآن محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وأولاده وأزواجه وذريته أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم زينوا آياتكم بالتكبير الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا إخوتي أحسن الله تعالى سبحانه علينا إذ قضينا شهر الميمون شهر المبارك بالأعضاء الطيبة صمنا وقمنا احتسابا ونرجو رجاء تاما أن يتقبل منا كلها ونرجو ويكتب الله تعالى سبحانه أسماءنا في الأبرار والمحسنين ويجعلنا في الدنيا والآخرة من الفائزين. ولا نقول إلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سادتي وإخواني تعلمون وتسمعون أكثر مني يعاني المجتمع الإسلامي من قلق واضطراب. عاني المسلمين يشعرون تشتت وتذمر في كل مكان يحسون بأنهم يعيشون حيوية زائفة على الرغم من توافر كل مسائل رفاهية وراحة للإنسان الذي يعيش في ظلها. فكل هذه الاضطرابات والأزمات العقلية من أجل الإسيان ورغب عن أوامر الخالق. عندنا كل شيء إلا الحروب وطمأنينة. إخوتي أشكر نفسي معكم وأقول بكل صراحة قد أغاظنا خالقنا معبودنا مسجودنا ونسينا قوله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ورغبنا عن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أمرنا بالتمسك بالكتاب والسنة. أصغينا إلى المادية والنفسانية ونتنافس في الثروات والرأسمالية. بيوتنا ومنازلنا خارقة من البيئة الدينية الإسلامية ومن أجل ذلك نواجه المصائب والصعوبات والمشكلات عبثا. أيها الأحبة لا تقنطوا من رحمة الله. إذا حملنا طراز حيويتنا وعشنا في ظل سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم انحلت كل مشكلة وفتح الله باب اليسر لنا إنه قادر حليم عليم علي العظيم وإنه على كل شيء قدير. ونرجو من الله تعالى سبحانه أن يفتح لنا باب رحمة باب اليسر باب الرحمة وباب المغفرة في كل مكان وزمان. ولا نقول إلا نكبره الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله أجمعين. اللهم أعزنا اللهم أعزنا اللهم ضعفاء فقلنا فإنا عز الله فعزنا. اللهم نحن عبادك الفقراء المساكين الجهلاء. اللهم نحن عبادك الجهلاء والمرضى
والأغبياء. اللهم إنا نسألك عقلا كاملا، لسانا ذاكرا، قلبا شاكرا، واغفر لنا وارحمنا في الدنيا والآخرة. اللهم افتح لنا باب رحمة، وافتح لنا باب العافية، وبارك لنا في الرزق والعمر والعلم والعقل والحفظ والحسنات. رضي الله تعالى عن أبي بكر الصديق، رضي الله تعالى عن عمر بن الخطاب، رضي الله تعالى عن عثمان بن عفان، رضي الله تعالى عن علي بن أبي طالب بن عفان، رضي الله تعالى عن علي بن أبي طالب. رضوان الله تعالى على جميع أصحاب محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بوسيلتهم فاكرمنا ولا تهنا، اللهم بوسيلتهم وبارك لنا في رزق بأرزاقنا وأعمالنا وعقولنا وعيوننا وعلومنا. اللهم إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام وأهله وذل الكفر وأهله. اللهم انصر المسلمين نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلاء والأمراض، إنك على كل شيء قدير. اللهم لن يهود والنصارى، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم وانصرنا عليهم، وانصر المسلمين في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصرنا نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. تعالوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله